السلام عليكم. لعله يعجبك أن تقرأ بين الحين والآخر على منصات التواصل الاجتماعي اقتباسا يخبرك بأنك إنسان جيد لم يقدره الجميع، أو أن تشارك عبارة تجعلك أكثر اطمئنانا لوضعك الحالي. فأولئك الذين رحلوا من حياتك هم الذين خسروك طبعا، أما أنت فلم تخسر أي شيء. الراحلون هم الأشرار، والخذلان يأتيك من الجميع، لكنك أنت لا تخذل أحدا ولا تسيء إلى أحد. وقد تصادف في حياتك أشخاصا تعرف سوءهم لا ينفكون عن مشاركة صور وفيديوهات عن الغدر والخيانة وأذى البشر، بالرغم من أنك تعرف جيدا أنهم هم أنفسهم قد تسببوا بإيذاء غيرهم. فهل يعون ذلك أم أنهم معميون تماما عن رؤية أنفسهم؟ فإذا كان الجميع ضحايا غدر الجميع وأذيتهم، فمن المذنب فينا إذن؟ لا شك أيضا بأنك قلت لأحدهم يوما أن يكف عن لعب دور الضحية، أو أنك قرأت رواية أو شاهدت فيلما أو مسلسلا يتماهى أبطاله مع دور الضحية وأثار ذلك استياءك. فهم أشخاص يدعون حدوث كل ما هو سيء لهم، يفسرون كل حدث على أن المقصود به هو أذيتهم على الدوام. أشخاص معصومون من الخطأ، وهم ليسوا مسؤولين عما يقومون به بسبب كل الأذية التي تعرضوا لها مرورا بها فيما مضى أو مروا بها فيما مضى. من هنا تنبه علماء النفس لنمط عام في بعض الشخصيات أشبه بأبعاد شخصية تلازم أصحابها، يرون أنفسهم كضحايا على الدوام، ويحبون أن يعرفوا أنفسهم وأن يفهموها بوصفهم ضحايا لصدمة نفسية أو الاضطهاد الاجتماعي، بالرغم من جدية قضايا بعضهم، وبالرغم من أن جزءا غير يسير منهم هم ضحايا لاضطهاد حقيقي. لكن حيرة العلماء كانت باتخاذ وضعية الضحية لفترة طويلة بعد زوال الاضطهاد، وأحيانا تبني شخصية الضحية من قبل أولئك الذين لم يتعرضوا لأي اضطهاد حقيقي بالأساس. لكن لماذا يثير انزعاجنا تمثل أحدهم دور الضحية رغم أنه يفترض بنا التعاطف معه؟ بدلا من ذلك، للإجابة عن هذا السؤال لابد أولا من إقامة تفريق مهم بين المفهومين، مفهوم الضحية ومفهوم عقلية الضحية. قبل الشروع بالإجابة عن هذا السؤال، قبل الدخول في تحليل عقلية الضحايا وجوانبها النفسية بحسب ما يقوله لنا علم النفس وخبراء التحليل النفسي، من الضروري التنويه أننا لا نهدف إلى التقليل من أي معاناة مر بها شخص ما، وإنما نهدف إلى محاولة الفهم وفتح نقاش جاد حول جدوى تبني الثنائيات التي تقسم البشر إلى ضحايا وجلادين، ومدى تأثيرها على النضج النفسي لدى الأشخاص. فيشير مفهوم الضحية إلى الشخص الذي مارس عليه آخرون مظلمة ما، أما مفهوم عقلية الضحية فهو ميل الشخص إلى رؤية نفسه باعتباره ضحية على الدوام، أي كأنها تتحول إلى هوية لا إلى حالة مؤقتة متعلقة بحدث ما تعرض له هذا الشخص. وتشير الأبحاث إلى أنه ليس هناك تلازم ضروري بين الأمرين، فمن الممكن تطوير عقلية الضحية دون أن يكون الشخص ضحية لأي نوع من أنواع المظالم، كما أنه من الممكن وفي المقابل أن يكون الشخص ضحية بالفعل لمظلمة تعرض لها في الماضي دون أن يطور عقلية الضحية.
فيعرف الميل لتبني دور الضحية بأنه شعور دائم لدى الشخص بكونه ضحية في مختلف أنواع علاقته وتفاعلاته الاجتماعية، وهو ينطوي على 4 أبعاد تثبت وجودها باستمرار لدى ما يمتلكون عقلية الضحية. فما هي هذه الأبعاد؟ أولاً، البعد الأول، وهو السعي المستمر من أجل نيل الاعتراف بكون المرء ضحية. يعتبر هذا الأمر بوجه عام رد فعل نفسي طبيعي لدى من اختبروا صدمة أو تعرضوا لمظلمة ما، لأن تعرضنا للصدمة يهدم افتراضاتنا عن العالم الذي نعيش فيه باعتباره مكانا عادلا وأخلاقيا، ومن ثم فإن نيل الاعتراف بكون الشخص ضحية لمظلمة ما يساعده على استعادة ثقته باعتقاده بأن هذا العالم مكان منصف وعادل للعيش فيه. كما تظهر الأبحاث بأن رؤية من يرتكب المظلمة بحق هذا الشخص يتحملون مسؤولية أفعالهم ويظهرون شعورا بالذنب، وأمر مهم علاجيا للتعافي من الصدمة أو الأذية. البعد الثاني، النخبوية الأخلاقية. يرى من يمتلكون عقلية الضحية أنفسهم باعتبارهم متفوقون أخلاقيا على سواهم من الأشخاص، ويتم تطوير هذا النوع من الحس بالنقاء الأخلاقي كنوع من آليات الدفاع النفسي في سبيل حفاظ المرء على صورته عن ذاته باعتبارها صورة إيجابية. وعلى الرغم من أن قسمة العالم إلى نوعين فقط من الأشخاص، إما ملائكة وإما شياطين، قد يساعد على حماية المرء من المعاناة وحماية تصوراته عن ذاته، فإن ذلك في نهاية المطاف سيمنع النضج النفسي لدى الشخص. البعد الثالث، قلة التعاطف تجاه الآخرين. يشعر من يمتلكون عقلية الضحية بأنهم ليسوا ملزمين بالتعاطف مع غيرهم، فهم منشغلون إلى حد بعيد بمعاناتهم الشخصية إلى درجة تجعلهم يغفلون ألم ومعاناة الآخرين، حيث تشير الدراسات إلى أن من يمتلكون عقلية الضحية يرون أنفسهم أنهم قد عانوا بما فيه الكفاية، بما يعفيهم من مسؤولية الاهتمام والتعاطف مع معاناة غيرهم. وعلى المستوى الجمعي، وجدت الدراسات أن الاهتمام والتركيز الزائد على مظلومية جماعة مثل طائفة أو قبيلة أو غير ذلك يقلل من احتمال تعاطف أفراد هذه الجماعة مع خصومها وقابليتها لتحمل الذنب الجماعي لما قامت به من أذية تجاه هؤلاء الخصوم. كما تظهر بعض الدراسات التي أجريت حول ما يسمى بعقلية الضحية التنافسية أن أفراد الجماعات الذين يخوضون نزاعات عنيفة يميلون إلى تضخيم حجم معاناتهم وتضحياتهم، وإلى التقليل من حجم معاناة الآخرين أو حتى إنكارها، وهو ما قد يؤدي إلى ما يسميه الباحثون بأنانية الضحية. البعد الرابع، الاستدعاء المستمر لمظالم الماضي. يميل من يمتلكون عقلية الضحية إلى اشترار مظالمهم القديمة والحديث عنها باستمرار بدل البحث عن حلول ممكنة لهذه المظالم، ما يقلل فرصة مغفرة ما حدث من خلال زيادة دوافع السعي من أجل الانتقام. عقلية الضحية. تؤثر العقلية التي يطورها المرء أيا كانت على الطريقة التي يفهم ويتذكر بها المرء الموقف الذي تعرض له. فهناك 4 انحيازات إدراكية أساسية تميز ميل الشخص إلى رؤية نفسه باعتباره ضحية، وهي انحياز التفسير. يميل من يمتلكون عقلية الضحية إلى المبالغة في إعطاء الإهانة الموجهة إليهم حجماً أكبر من حجمها الحقيقي، كما يميلون أيضاً إلى توقع أنهم
سوف يكونون ضحايا محتملين لمظلمة جديدة في المستقبل. ثانيا، انحياز عزو الأفعال المؤذية. يميل أولئك الذين يمتلكون عقلية الضحية إلى نسبة نوايا سيئة إلى الطرف الذي مارس عليهم مظلمتهم، على الرغم من أنه قد يكون ذلك صحيحا، بل من الممكن أن يكون العكس من ذلك تماما هو الصحيح. كما تظهر الدراسات بأن مشاعرهم تجاه المظلمة التي وقعت عليهم تكون أكثر وحدة حدة وأطول مدة مقارنة بغيرهم. ثالثا، انحياز الذاكرة. تظهر ذاكرة الذين يمتلكون عقلية الضحية سهولة أكبر من غيرهم في استرجاع مشاعرهم السلبية من خلال استعادة كلمات ذات حمولة سلبية مثل الخيانة أو الغضب أو خيبة أمل، بينما لا يتذكرون المشاعر والتجارب الإيجابية بالقدر نفسه. رابعا، انحياز المغفرة. تظهر الدراسات بأن من يمتلكون عقلية الضحية يظهرون ميلا أقل لمسامحة الآخرين إذا قاموا بإهانتهم، كما أنهم بدلا من التجاهل يظهرون رغبة وميلا أكبر لارتكاب سلوك انتقامي. إذن قد يتبنى الإنسان عقلية الضحية، لكن لماذا؟ على المستوى الفردي، تلعب العديد من العوامل دورا في صناعة عقلية الضحية، بما فيها كون المرء فعلا ضحية لمظلمة ما، لكن يعتبر عاملا مهما جدا في تطوير عقلية الضحية، حيث يعتمد الأفراد ذو نمط التعلق العاطفي القلق على قبول الآخرين واعترافهم المستمر بجدارة معاناتهم. أما على مستوى الجمعي، فقد لاحظ الباحثون أن اعتقادات الضحية يمكن اكتسابها كما يمكن اكتساب أي اعتقاد إنساني آخر، ويتم ذلك من خلال عدة وسائل، منها برامج التعليم أو برامج التلفزيون أو وسائل التواصل الاجتماعي. إذن هل أنا ضحية؟ من الصعب علينا أحيانا أن نعترف لأنفسنا ولمن حولنا بأننا نتصرف وفقا لعقلية الضحية، وأننا نرى أنفسنا كذلك، خصوصا إن امتلكنا لعقلية الضحية يغرقنا في تصوراتنا الذاتية عن أنفسنا وعن العالم من حولنا، مما يحجب عنا حقيقة ما نفعله. عندما تلعب دور الضحية، فإنك تقرر أن تحمل ضغينة وتستشيد غضبا بشأن المظلمة التي وقعت عليك، بدلا من أن تسمم أفكارك بمحاولة التأريب لنفسك. حاول أن تتفهم غيرك وتصفح عمن ظلمك إذا كان ذلك ممكنا.